إيجاد نظام انتخابي جديد يكون نظام انتخابي عادل، فلا يعقل في الدائرة الخامسة عدد الناخبين 250,000 وفي دوائر أخرى 70,000. أنا أعتقد أن من أولويات المهمة على المجلس القادم هو إيجاد نظام انتخابي جديد توزع الدوائر توزيعا عادلا. تعديل قانون إنشاء المحكمة أو الدائرة الإدارية. هذا القانون يتحدث عن أنه لا يجوز للقضاء النظر في مسائل الجنسية، وهذا الأمر وهذا القانون يتعارض بشكل واضح مع المادة 166 من الدستور أن حق التقاضي مكفول. يجب أن يوضع في المجلس القادم قانون واضح لغرفة التجارة. هذه الغرفة يعني مسيطرة بشكل كامل على الاقتصاد الكويتي. أنا أعتقد أن آن الأوان لوضع قانون جديد لغرفة التجارة والصناعات الكويتية.